Donc, représentation perspective ou bien perspective cavalière. Donc, tout simplement, on a la représentation simple en deux dimensions. Donc, بحال تخيلنا هاد دخلنا هذا التمساح. داكوغ. دونك هاد التمساح الى وقف على رجليه غادي نحصلوا على واحد التحول من بنيه ثنائيه الابعاد الى بنيه ثلاثيه الابعاد. فوالا. دونك هانتوما كما كتلاحظوا هو وقف على رجليه. فوالا. دونك جيسبر يكون باين. فوالا. دونك ملي كيوقف هاد التمساح على رجليه، دونك كما كتلاحظوا غادي ندير واحد لا ريبريزونطاسيون تو سامبلومون. دونك هاد اللعيبه هادي لا بار الوسطانيه عندنا واحد لا ليزون لهاد الجهه ليزون لهاد الجهه. فوالا. دونك كما كتلاحظوا ها هو هذا. دونك جيسبر يكون هادشي واضح. ما لقيتش شي طريقه بديله باش نشرح هادشي اون 3 ديمونسيون. دونك سي ال اش سي ال. فوالا. دونك الرجيلات كما كتلاحظوا دونك 1 2 وعندي هنايا اش داكوغ. دونك رجيله هنا ورجيله لهيه وها الراس هو مهزوز هو هاد الهيدروجين هذا. دونك عاوتاني رجيله هنا ورجيله لهيه والزنطيطه هو مهزوز لديك الجهه. دونك هنايا هذا لا فورم ا هذا لو كربون دونك نسميو سي 1 سي 2. très bien. donc 1 2. donc les atomes C1 cachent ceux de C2. donc الى لاحظتوا هنايا هاد الرجيله هادي الا كان شي واحد كيشوف مثلا التمساح من هنا، هاد الرجيله كتغطي الرجيله اللورانيه. داكوغ. الرجيله اليمنيه كتغطي الرجيله اليمنيه اللورانيه والرجيله اليسريه كتغطي الرجيله اليسريه اللورانيه. دونك لا ميم شوز ايسي. دونك سي ال كيغطي سي ال كيكاشي و اش كتكاشي هذا اش اللي الشيء اللي كينتج عليه لا فورمول كي سابيل اكليبسي. اكليبسي جايه من الكسوف سيتادير ملي القمر كيتحط بين الشمس والارض. داكوغ. دونك القمر كيحجب نور الشمس على الارض. دونك كيجيو كلهم في خط مستقيم. دونك هذه الا كانت الشمس ضاربه من هنايا مثلا باغ اكزومبل دونك غادي يبان الظل في هذا الكلور هذا. دونك هذا غادي يكون مضوي وهذا غادي يكون مظلم. داكوغ. دونك هاد لا فورم كيتسمى اكليبسي. كاين ان دوزيام فورم كي سابيل لا فورم بي وهو تو سامبلومون الكربون سي 1 كيبقى هو. دونك ردوا البال هذه كتسمى اون بيرسبكتيف كافاليير. دونك اش سي ال. فوالا اش. دونك لاحظوا غادي نقلبوا هاد اللعيبات هادو هكا كوم سا. جيسبر يكون الشكل واضح. دونك ندير واحد الروتاسيون. دونك روتاسيون. فوالا. دونك الا لاحظتوا هما الرجيلات اللي هادو بقاو لتحت والرجيلات القداميين رجعوا للفوق. داكوغ. لا ميم شوز ايسي. دونك الرجيلات القداميين رجعوا للور والرجيلات اللورانيين بقاو هما. فوالا. دونك هذا الكربون 2. دونك بحال بغينا نديرو نريبريزونطيو هذا نديرو اون اغيير. دونك دابا لحد الان حنا مازالين في لا ريبريزونطاسيون اون بيرسبكتيف. دونك هذه كتسمى لا ريبريزونطاسيون ديكالي. ديكالي هي العكس ديال اكليبسي. سيتادير هاد الهيدروجين غادي يجي بين هاد الجوج. دونك كما كتلاحظوا في الشكل ديالنا هما جوج رجيلات اللورانيين. دونك اي واحد بامكانو يصاوب هاد اللعيبه. دونك غادي يجي هذا غادي يجي بين هاد الجوج وهادو غادي يطلعوا للفوق وهذا عاوتاني غادي يجي بين هاد الجوج. دونك جيسبر نكون وصلت ليدي مزيان. دونك كتسمى لنا هادي لا ريبريزونطاسيون ديكالي. دونك بقات لنا دابا لا ريبريزونطاسيون اون بيرسبكتيف كافاليير ديال لا موليكول دو سيكلوهكزان. دونك سيكلوهكزان هنا مازال غنشوف شي طريقه باش نشرح لكم هاد السيكلوهكزان مزيان حيتاش هو مهم بزاف. دونك لا ريبريزونطاسيون تو سامبلومون ديال السيكلوهكزان.
دونك من بعد غنتعرفوا على انه عنده جوج ديال لي فورم شاز وفورم باطو. دونك فوالا مثلث طالع للفوق لعيبه ومثلث هابط لتحت. دونك هذا هو السيكلو هيكزان. علاش درنا ليه هكا؟ باش نبينوا ان باش نعطيو لكل كربون لا فورم تترايدريك ديالو. دونك هذه من بعد غادي نزيدو نتعمقوا في هاد لي سيكلو هيكزان. دونك الفيديو الجاي غادي نتعرفوا على لا ريبريزونطاسيون بروجيكتيف او بيان كونفونسيون دو كرام كوين فولون.